كلمة سام أو توكسيك ممكن توصف أي شخص التعامل معاه بيكون ليه تأثير سلبي جدا على حياتك وعلى صحتك النفسية ويمكن كمان العقلية. شخص ما عندوش أي مانع إنه يستغل غيره أو يتلاعب بيه عشان يسيطر عليه أو يتحكم فيه. أهلا بيكم مرة تانية. كلمة سام أو توكسيك كلمة بنسمعها كتير الأيام دي. مين هو الشخص السام؟ كلمة سام أو توكسيك ممكن توصف أي شخص التعامل معاه بيكون ليه تأثير سلبي جدا على حياتك وعلى صحتك النفسية ويمكن كمان العقلية. شخص ما عندوش أي مانع إنه يستغل غيره أو يتلاعب بيه عشان يسيطر عليه أو يتحكم فيه. التعامل معاه ممكن جدا يخليك حاسس إنك مش مرتاح، وممكن ما تقدرش تحدد سبب معين لعدم الراحة. الشخص ده ممكن يكون من الأصدقاء، في العيلة، زمايل العمل، وممكن جدا يكون الشريك في علاقة عاطفية، حب، خطوبة أو جواز. طب إزاي بنعرف الشخص السام أو التوكسيك؟ الشخص السام بيتعرف من تأثيره النفسي عليك. ببساطة التعامل معاه بيسبب لك ضغط نفسي وتوتر شديد، وساعات بيسيبك محبط جدا. هتحس إنك مضغوط أو مستهلك نفسيا، هتحس إنك منزعج، كمان مش هتقدر تحدد السبب. ممكن جدا التعامل معاه يسبب لك إحساس بعدم الرضا عن ذاتك، بيحسسك دايما بالنقص، بالدونية، يمكن كمان يقلل من قيمتك، ولو كان الشخص ده زميل عمل هيقلل من قيمتك ومن كفاءتك. هتحس إنك بيتم التلاعب بيك عشان تعمل حاجات على غير رغبتك أو على غير رضاك. التصرفات السامة أو التوكسيك ليها أشكال كتير جدا، زي الابتزاز العاطفي، التلاعب النفسي، النقد القاسي، التجاهل، عدم الاحترام، التقليل من قيمتك ومن إنجازاتك. في الفيديو ده هنتكلم مع بعض عن بعض التصرفات اللي بيستخدمها بعض الأشخاص في التلاعب النفسي أو بعض التصرفات السامة. زرع الشك جوه الضحية. الشخص السام بيكون موهوب جدا إنه يشكك الضحية في نفسه، في سلامة عقله، وده عشان بيكون هو بارع جدا في التلاعب بكل حيلة. النتيجة إنه هيخليك تشك في إدراكك للواقع. ببساطة دايما هيتلاعب في التفاصيل، هيحكي الحقائق دايما مشوهة، هيحكيها بطريقة تخدمه. النتيجة إنك هتحس دايما إنه في حاجة غلط. أستاذ في التلاعب بالجاس لايتنج أو التلاعب بالعقل. الضرب من تحت الحزام. الشخص السام بيكون شاطر جدا في الضربات الخفية أو المستخبية. هتتعرض لإهانة، بذاءات، ولو غضبت هتتفاجئ إنه بكل بساطة إما بينكر أو بيقولك ده أنا بهزر، دي نكتة. هتسمع كلام زي أنت حساس زيادة عن اللزوم، أنت بس اللي بتبالغ. كلام من نوعية إنه في الظاهر بريء لكن في الحقيقة هو بيكون مؤذي جدا. بمرور الوقت لو ما أدركتش اللي بيحصل هتحس إن ثقتك في نفسك، تقديرك لذاتك بيقل. بمرور الوقت هتشك في إدراكك، هل أنا فعلا شخص حساس زي ما بيتقال، ولا فعلا هو اللي بيدس السم في العسل؟ الهدف دايما إنه يخلي الضحية مهزوز، غير مستقر عاطفيا، ثقته في نفسه كمان تكون مهزوزة. في يوم هتلاقيه بيطلع بيك السما، وتاني يوم هينزل بيك سابع أرض. الموضوع كله له أساس واحد، وهو هل أنت بتنفذ رغباتهم وبتخضع على ألاعيبهم، ولا أنت شخص واعي؟ خليك دايما شخص واعي، ودايما ما تاخدش المواضيع بشكل شخصي. الانسحاب المتعمد من العلاقة أو الصمت العقابي أو التجاهل، وده أكبر سلاح بيستخدمه الشخص السام، خاصة الشخصية النرجسية. حيلة نفسية أو أسلوب تلاعب بيستخدمها الشخصية النرجسية عشان يخلي الضحية متعلق في حالة من الشك. الانسحاب المتعمد بيخليك تعيد حساباتك، بيخليك تشك في كل تصرفاتك. ايه اللي حصل مني يستدعي كل ده؟ هيخليك تشك اصلا في قوة العلاقة. هل العلاقة خلاص انتهت، ولا ايه اللي بيحصل؟ انا مش فاهم. الهدف هنا انه يسيبك في حالة من الاضطراب العاطفي، وطبعا بيكون عارف انك هتحس بالجرح والضعف واليأس. هتكون يائس وبتدور على حل، وطبعا ساعتها هيكون عنده هو الحلول، والحلول دايما هتكون شروط وابتزاز واستغلال جديد. طبعا لازم تخضع وإلا العلاقة هتنتهي. تصرفات مش بس مؤذية وسامة، دي كمان بتهد أي علاقة.
التحكم والسيطرة والتسلط. غالبا الشخص السام بيستخدم السلطة كسلاح في ايده، بيكون عنده ميل انه يسيء استخدام السلطة والتلاعب بالمواقف لصالحه. دايما بيكون عنده ميل، دايما بتلاقي عنده ميل او رغبة انه يبسط نفوذه، يهيمن على غيره، ودايما بيحاول يتدخل في شؤون حياة غيره عشان يحس بقيمته. كمان في علاقات العمل هتحس انك بتتعامل مع شخص متسلط، هتحس انه بيحاول يصور للكل انه كل حاجة تحت سيطرته. كمان مش هيتردد ابدا انه يسرق مجهود غيره وينسب الفضل لنفسه. استخدام كلمة أنا باستمرار. أكيد قابلت في حياتك شخص ما بيبطلش أبدا إنه يتكلم عن نفسه، وطبعا دي من أكبر العلامات أو السلوكيات الخفية على الشخصية السامة. هتحس إنك بتتعامل مع شخص وجودك جنبه هيحسسه إنه البطل في كل الأدوار، وإن وجودك جنبه مجرد شيء هامشي أو ثانوي، كأنك شخص بتكمله مش أكتر. طبعا الطريقة دي بتخليه يحس إنه هو المسيطر والمتحكم في العلاقة. السلوك ده مش بس معناه إنه شخص متمركز حوالين ذاته، لكن دراسات علم النفس أثبتت إن دي كمان علامة واضحة على إنه شخص نرجسي. ببساطة هو بيعمل كده عشان يشبع غروره وإحساسه الداخلي إنه محور الكون، إنه محور اهتمام الكون. قلة أو انعدام التعاطف. من أكبر العلامات على الشخص السام هو قلة التعاطف، وأحيانا انعدام التعاطف تماما. كل الدراسات النفسية بتثبت وجود علاقة قوية بين التعاطف والذكاء العاطفي. التعاطف هو اللي بيخليك تحس بغيرك، تحس بمعاناتهم وتتفهمهم وتتفهم ظروفهم. عشان كده الشخص السام دايما بسبب قلة التعاطف بتلاقيه ما عندوش أي ذكاء عاطفي. هتلاقيه دايما ما عندوش القدرة إنه يفهم الإشارات الاجتماعية، دايما بيفسر المشاعر بشكل خطأ، عنده صعوبة كبيرة جدا إنه يفهم مشاعر غيره أو يقدرها أو يحس بيها. وده بيظهر بشكل واضح على عدة أشكال، زي مثلا السلبية، دايما هينتقد تصرفات غيره أو مشاعرهم. كمان بيظهر بشكل تاني إنه بيكون إحساسه بالذنب قليل جدا، بيكون ممثل بارع في التمثيليات العاطفية، أستاذ إنه يرمي اللوم على غيره، وطبعا مستحيل يتحمل مسؤولية أفعاله، مستحيل إنه يعتذر.